مرحبا، أنا نزار من اعزف، واليوم راح أسمعكم إيقاع اسمه المقسوم، وهو وزنه 4 على 4، وراح نسمعكم إياه بضرباته الأساسية بدون أي تشكيل. شكرا لكم.